حلاوة الدنيا، يا حلاوة يا حلاوة لو لو يا حلاوة. شو هالصباح الحلو هيدا، صباح الورد والفل والياسمين. بتعرفي انه انت احلى شيء صار بحياتي؟ اي متى رجعت امبارح ما حسيت عليك؟ وكيف بدك تحسي علي يا قلبي؟ ما كنت غرقانة بالعسل يا عسل. شو قصتك؟ شو في؟ يعني انت ما بتحبني عن جد ما كنت هيك؟ ليش انا من اي متى بطلت احبك؟ راني شو قصتك عند الصبح؟ والله ما رح كذب عليك، رح كون واضح وصريح. امبارح صارت معي شغلة، ايه احلى شغلة بتصير بحياتي، بينجو. ولك شو بينجو؟ جوكر. يا اهلا يا اهلا يا اهلا. هيدا حبيبتي عمهلك عمهلك عمهلك. امبارح اي متى؟ ما وصلت علا على بيتها وكنت قلب خلقتك، الا اذا صار شيء انت وعلا اشياء كثير حلوة. لا وحياة عينك لا، من بعد ما وصلتها لعلا بلش الفيلم. فيلم؟ فيلم شو؟ فيلم اكشن. لا اسمحي لي ما رح خبرك تفاصيله. ما جاوبتني، امتين رجعت امبارح؟ امتين رجعت يا راني وايتين ما رجعت يا راني؟ خلصني ما تجنني.